عليكم، بس الكل معكم قبيل. اليوم في فيديو جديد. تو باش نرجع نلعبو. في بالي انا كنت نسجل، يا طلعت ما نسجل، ما فاتكم حتى شي، مازالت النتيجة 0-0. تو باش نبداو نلعبو، وكان ما في بالكش ندخلو الساعة، كان في بالكش نحنا فاش قاعدين نلعبو في لعبة دريم ليج. وكان ما تفرجت في الحلقة الأولى من لعبة دريم ليج، برا تفرج وما تنساش باش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس، هذاك باش يجيك نوتيفيكيشن كي انا نعمل، كي نهبط لعبة ولا نهبط فيديو. وتعمل لايك باش تشجعني انايا. وكم تعرفنيش على شكون انا؟ قبيل يوتيوبر، مازلت كي حليت الشان بتاعي هذا البنطلون، مازلنا نحنا نحكي وماركين هكا فيسع مزروبين. انا يوتيوبر نلعب جيمنج، نلعب برشا لعب. اي لعبه تحبون نلعبها قولوا لي نلعبها على التليفون بالطبيعه، خاطر انا مازلت ما عنديش بيسي. كي نعمل بيسي تنولي نهبط عليه. وما تنساش باش تعملوا لايك وسبسكرايب، وهاي ندخل في معطيات المباراه. ولي نحنا بدينا ورابحين واحد شيء. برا باب الغالي هاي عطيه يراو. هذا البونتو الثاني في لعبتنا برا. وكان تحبوني نحط اي وجهي في الكاميرا قولوا لي باش تعرفوني، لكني حشام. ما نحي الحشام، راني حشام بالري. اتيه هاي بابا الغالي، تيه شوت جولاتو. نعطيوها كيما الافريقي، هذي نعطيوها كيما الافريقي. توا 8 مازيمبي والافريقي هذي تفرج. فكها كورجية الحق. نعطيو بوس طويل القدام ونوزعو ونشوطو في الجول. هذه تكتيك ديما نلعبها في التوش وديما ناجحة. تبدا التوش قريبة تعملوه، توزعو كورة على الاخر، تجيكم بالراس توخروا التالي ودور للجول للفلاش وتماركي. برا وينو الخامس؟ عالبا عتودلو. 6 متر. مش مشكل. برا ويليامز. ويليام. وكيف تحبوني نشري الجوارات؟ اعطيوني اسامي الجوارات اللي تحبهم، مش عاد تقولي برش كريستيانو ولا ميسي ولا صلاح. مش لك الدرجة، مازالت ميزانيتنا ضعيفة. مازالت ميزانيتنا ضعيفة، بشوي نقويوها. ميطون الأولى 4، ميطون الثانية 4، وتولي الأفريقيا على حالها. نعم طلع التشكيلة متاعنا كاملة نورمالمون بباع حد شي. نبدلو اليوم ستاع بشوية، نهبطو هذا أقل منه شوية في الطاقة من نورمال، نزوزوها. واي خرج به شوية بركة، وليت نعرف نشوت كفرونات شوية كيكا وان شاء الله في الجو. شدها ميسالش لازمنا نمركي والو. هذوما 5 مازالوا 3. نزرب ونحن نلعب ضد الوقت. برك أتيه. فكان تفكالو تعطيه فكالو.
3 بندقوات صعبوا باش نماركيهم. كان تحبوني نلعب اي لعبة اكتبولي في الكومنتارات اللوطة في الكومنتارات وتانا نلعبهم ان شاء الله. اللعب برا بركة برا شوت منه شوت العمل على ربي تيه البار كورنيت. عندي فاز في الكورنيت نورمالمون تنجح ما مشاتش كيما نحبها ميسالش 5 باهي هذه بارتي الاولى من الحلقة ميت نورمال باهية. نشوطو باش يزفر اوه البار ملا شليل عندي يا بابا ملا شليل وزع يا خالي اوي ملا شليل عندي شليل لا يعقل به بابا ملا شليل ودي اي زفرة. هذا البارتي الاولى 5 ماما ملا شليل برجولي عندي ولا نورمال وانا تو في المرتبة الاولى. يحبونا نشوف اش فيه انا ايش فيه نعملوا ايش فيه. قولوا لي اش تحب شنو نعملوا في الكوان ذايا. اختاروا انتم الكوان وانا نعمل من الواحد حتى ل43. لا 43 غالي هو شوي. حتسيلو قولوا لي انتم من القديش وانا نسمع رايكم اختار ما نعرفش حتى ذوما انا ما نعرفهمش. قولوا لي ولا ب قولوا لي نمرو قديه انا نحط لكم في الغازون وفي الكوانيت هذوك ما نعرفش انايا نعرفهمش. تو ندخل البارتي الثانيه ندخلوا للبارتي الثانيه متاعنا وما تنساش باش تعملوا لايك وسبسكرايب. بتلاقي كل واحد يتفرج في الفيديو يعمل لايك خاطر انا نتشجع كل عباد عملت لايك وتعمل ابوني. وهذه ظهر لي قوية ماما مش علي انا وراي بشوي نولي نعبر في اللعبة برا برك عطيه حقرته تاك اوي برعان برعات عطيه برا وزع عطيه لقدام برا على مرتين تو ما تعديتش تو هكا يا رب برا خرجتوش تحسها كورنير هذيك اصلا مشطوش بر غلط خرجت على البر بر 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 برا يا بابا الغالي حتيه وزع له وينو
والبس حطها لبسه برا حقره عطيه وزعله شعر حطيتاله شعر صبيتاله وزع برا باب الغالي. الله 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 يا بغالي الله شطه. اي صح كلارك. نشوفوا تشكيلتنا الجوارات تاع ومعناش ام دي تلعبوا مليون والله نلعبوا تبقى ناري ان شاء الله. تو نكمل الحلقة ذي نكمل الباتش هذايا ونمشي نشري ام دي خاطر معناش رومبلاسور نتاعو ام دي. مثلا كي تضرب بنا ما نلقاوش شكون نهبط برا باب الغالي برا تيه عاودلو جمع خلي برا تنفكوه دار بينا برا فكالو برا عطايل نحايلو عطيه برا شو الثاني هذا البونت الثاني. وفي كل حلقة قولولي الحلقة جاية قديه زعما نمركي في بارتية كيك في دريم ليج انتوما قولولي وان شاء الله انا نحاول نمركي. برا تعداني نخرجوا الجول برا بركة فوت عاد والله فوت ضربه عاد. وكان تحبوني نلعب اي لعبة قولولي بركة اطلع واحد نحقرو نزابي ضربت على البار يا ربي ضربت على البار حبيت نزابيخ ضربت على البار نورمال. حلوة ياسر منك حلوة منك برا يا بيري عطيه حبيت نصبيله من بعيد. نحاولوا تو مرة أخرى وإن شاء الله تنفع كيما متكبليك هذيك اللي جات على البار. تو نحاولوا وحدة وإن شاء الله تنفع في 90 ما خلاتش باش نعودها داروا بينا بالكرة كما يحبوا. اي تو نمشيو نشريو دي ماتش بيو ذا جوارنا دي ماتش ذا نكمل البارتي متاعنا تو جوست نمشي ونشوفهم شبيه. اوكي في اللبس شوفونا نعدلولهم في اللبس قولولنا شنو تحب لون اللبسة التوني نومرواتهم كيفاش تحبوهم وقولولنا اوكا من نومرو 1 النومرو 4 ومن هنا اي لون قولهولي انا نعم باهي. وشنو في هذايا شنو تحب نسميه اسم ليكيب شنو تحب اسم ليكيب متاعي نسميها قولولي انتوما في الكومنتارات وانا تو نسميها سامحوني السباب سكرت وقت كان محلول قولولي انتوما تو انا نسميها وتو نشريو شقولنا نحن نقصنا تضرب ام دي قلت لكم لازمنا نشريه
منحبش نستعمل الفلوس، نشريو MD كا MD ندخلو لهنا مليون. شنو هما ذوما سوامهم يلعبو. هات نشوفو حنا MD لازمنا نشريو، معناش ميزانية قوية، وما لازمنا نشريو ذهب 700 غالي، ذهب 600، ذهب 600 نزيدو نهبطو غلاء وغالي الغلاء والكوا، نزيدو نهبطو وين MD. هذايا توري، نشريو توري. اوكي شرينا توري ونشوفو نبيعو جوار. نبيعو جوار، لا مش لازم نبيعو، خليه كيف كامل. لا خرجت من اللعبة، نعاودو ندخل لهنا ذي وينو الامدا جديد ونعملو شونجي. خذيتو بعين ظهرلي الامدا تعقبي ليك. هذايا هذا يكون مقطعنا، هنشوفو ذي شباههم. نحنا في المرتبة الأولى. لهنا توفى الحلقة متاعنا، وإن شاء الله تكون تعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، ويجيكم كل شيء جديد، وكل يوم نهبط حلقة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.